المشروب المعجزة الذي كان سبب علاجي من حساسية الصدر وضيق التنفس والسعال الحاد بفضل الله سبحانه وتعالى. وبفضل هذا المشروب تعالجت من هذا المشكل الصعب، وكذلك لم أصل إلى مرحلة استعمال الرابوز. كنتمنى فعلا نفيدكم في هذا الفيديو هذا، بغيت نتقاسم معكم هذا المشروب السحري وعدة طرق اللي كنت كنستعمل كذلك، والفوائد العظيمة المكون الرئيسي في هذه الوصفة هذه. خليكم معايا للآخر باش تكتشفوا هذا المشروب هذا، ويلا نبداو على بركة الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدي الكرام، مرحبا بكم في هذه الحصة الجديدة. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير يا رب. رجعت لكم بفيديو جديد، وهذا الفيديو بنتقاسم معكم المشروب اللي كان سبب علاجي رغم قوة الأدوية، ورغم يعني تفاجأت الطبيب ديالي، والحمد لله أنني ما وصلتش للمرحلة ديال الرابوز، وتعالجت من هذيك اللي كانت تكون عندي بحال الضيقة، وكذلك السعال اللي ما بغاش يتحيد، والسعال اللي دوم مدة طويلة. خليكم معايا للآخر باش تكتشفوا هذا المشروب هذا وطرق أخرى. كنتمنى فعلا نفيدكم في هذه الحصة هذه، والله يشافي الجميع، وكنشكركم بزاف على المتابعه. ما تنسونيش بلايك والبارطاج، كنتمنى لكم فرجه ممتعه. غنبداو بسم الله على بركه الله. كما كتشوفوا معايا بالمكونات الاساسيه ديال هذا المشروب هذا، غادي تشوفوا معايا كذلك الطريقه كيفاش غادي نحضروه. خليكم معايا للاخر، فيديو جد مهم. اول مكون اللي غادي نحتاجو في هذه المرحله هذه كما غادي تشوفوا معايا، وهو الكركم او الخرقوم. من طبيعة الحال يكون بلدي يعني، وطحنينه يعني تديو طحنوه قدام عينيكم. هذا هو الشرط واحد، وكذلك انكم يعني تستعملوه بالطريقه الصحيحه. خليكم معي للاخر، غادي نطرق لكم اهم الفوائد العظيمه ديالو. شكون كذلك اللي ممنوع عليه ياخذ هذا الكركم هذا. هذا هو المكون الرئيسي ديالنا، وغادي نضيفوا عليه كذلك جوج مكونين اللي هما معروفين للحساسيه وضيق التنفس، اللي هما الباديانا اولا نجمه اليانسون. كذلك راه طرقت لكم فوائدها العظيمه. وغادي نحتاجوا كذلك غير جوج عويدات من القرنفل كما كتشوفوا. يعني فقط هادو هما المكونين اللي عندنا رئيسيين في هذا المشروب هذا. صافي هادو هما اللي غادي نحتاجو من طبيعه الحال الماء يكون غليان، يعني الماء طيبوا الماء حتى يوصل لدرجه ديال الغليان. وباش غادي نحليو هذا المشروب هذا بالعسل طبيعي، اللي ضروري انكم تحليوه يعني باش ما ياثرش عليكم نهائيا. هو راه ما كيكون لا حار لا والو، ممكن تشربوه بالعسل. كما كتشوفوا معايا دابا غندوزو لطريقه التحضير. اول حاجه كنفضل انكم ديروا هذا المشروب هذا في واحد القرعه اللي كتكون كتسد كما حطيتها لكم دابا كتشوفوها، يعني باش انكم تستعملوه. يعني كنستعملو انا الصباح على الريق، وفي الليل فاش كنبغي الناس. ممكن حتى وسط النهار الا كنتو هكا غير كتشقاو ولا كنتو مزيرين بزاف تشربوا هكا من واحد شويه. يعني فعلا البنات هذا المشروب هذا هو اللي كان سبب علاجي. ما خليت ما جربت يعني، جربت بزاف ديال الوصفات، غير كينفسوا عليا، يعني غير كيخفوا عليا، ولكن اللي خلصني نهائيا من السعال ما بقاتش الكحبه عندي، والحمد لله. كما تشوفوا دابا صوتي والحمد لله. وكذلك ما بقيتش كنزير لا في الليل لا بالنهار. وهو هذا المشروب هذا فعلا راه جربت بزاف الادويه بزاف الاعشاب، ولكن هذا هو اللي كان اخر يعني وصفه اللي كانت يعني السبب في العلاج ديالي. دابا بعد ما درت الكركم كما كتشوفوا معايا، درت نص معلقه، يعني نص معلقه اللي غنديرو في كاس. كما كتشوفوا معايا هذا الكاس هذا اللي حاطه هنايا، وكنديروا غير نص نجمه ديال اليانسون وجوج حبات ديال القرنفل. من طبيعه الحال يكونوا مغسولين. هذه نجمه اليانسون وهاد العويدات ديال القرنفل. صافي دابا غادي نجيب الماء يكون غليان، وغادي نديرو عليهم يعني حتى نعمر هاد القاروره هذه اللي هي كتهز كميه ديال هاد الكاس هذا ديال الماء. صافي وكتسدوا عليه يعني باش يحافظ على ديك مش من دوك الزيوت الطياره وداك الشيء مهم، باش يحافظ على الفوائد العظيمه ديالو ما يبقاش مفتوح. ممكن ديروا هاد الوصفه في الليل، والصباح غير كتفيقوا كتدفيوها. من طبيعه الحال تشربوها دافيه، لان فاش كنكونوا مرض ما خصنا نشربوا حتى شي حاجه بارده. ممكن تشربوا نص كاس على الريق الصباح، ونص كاس فاش بغيتو تنعسوا الا درتو كميه كثيره، درتو كاس كبير. ولا ممكن ديروا كاس في الصباح تشربوه، وكاس قبل ما تنعسوا. هاد الوصفه هذه راها جد فعاله، ولها يعني فوائد عظيمه، وغتحسوا بواحد التحسن من اول نهار باذن الله. غادي تنفسوا وغادي تستمروا عليها لمده ديال 10 ايام. غادي تقولوا وداعا لحساسيه الصدر وضيق التنفس، يعني عن تجربه. النهار الاول النهار الثاني غتحسوا بواحد التحسن رائع، ولكن تستمروا عليها. غير ديروها كما قلت لكم بهاد الكميه وهاد العبار. دابا غادي نضيف فاش تبغيو تشربوا ممكن ديروا مع العسل من البدايه، ممكن حتى تبغيو تشربوها فاش تدفيو هاد المشروب هذا عاد باش تضيفوا عليه العسل، تحليوه بالعسل وتشربوه بصحتكم وراحتكم يعني، وتجددوه. ممكن كذلك غير تساليكم هاد الوصفه فاش تشربوها الصباح، وديروا الوصفه اللي غادي تشربوا لليل، يعني توجدوا كذلك الوصفه اللي غادي تشربوا قبل ما تنعسوا. يعني هكا كنت كندير، كنشرب كاس
الصباح على الريق وتنجلس واحد ربع ساعه ولا عاد كنفطر. وغادي نوريكم كذلك الوصفه اللي كنت كنستعمل اخرى كذلك على الريق. فعلا هذه هي الوصفه اللي تعالجت الحمد لله، بفضل الله وفضل بها. كنتمنى فعلا تفيدكم، يعني ديروها بهذه الطريقه هذه وحليوها بالعسل وشربوها بصحتكم وراحتكم. داوموا عليها كيما قلت لكم اسبوع ولا 10 ايام صافي غتخلصوا من حساسيه الصدر، وغادي تنقى لكم الصدر، وغادي يعني تحسوا بواحد الراحه. كنتمنى فعلا تفيدكم. هذا هو المشروب العجيب اللي ممكن انكم يعني تستعملوه نتوما، يستعملوه وليداتكم، يعني كل شيء استعملوه. غنقول لكم في الاخير شكون اللي منوا عليه. بارطاجيوه للاهل ديالكم، واللي باقي تيعاني من الضيقه واللي كيعاني من ضيق التنفس، ولكم الاجر عظيم عند الله سبحانه وتعالى. كنتمنى دعوتكم ديال الخير يعني، واللي جربوا يرد عليا. فعلا فعلا انا هذا هو المشروب الحمد لله اللي لقيت عليه راحتي وتعالجت. دابا غادي ندوزو شنو كنت كنستعمل في ديك المرحله كذلك من غير هذا المشروب هذا. انني كنت كنستعمل كذلك واحد المشروب ديال الماء دافي. انا غادي نتقاسمو معكم دابا. هذا فعلا هذا المشروب هذا يعني بغيتكم غير يعني تجربوه بهذه الطريقه اللي قلت لكم، وما تكثروش الخرقوم، يعني ديروا غير نص معلقه الصباح ونص معلقه في المساء، يعني معلقه صغيره في اليوم كامل. دابا غندوزو للمشروب ديالنا، وهو انني كنت كنستعمل غير الماء دافي والعسل. فعلا الماء دافي والعسل على الريق راه له فوائد عظيمه. الا كنتو هكا واخا تشافوا يعني، واخا الحمد لله يعني تحيد منكم الضيقه وتحيد منكم يعني بزاف ديال الاشياء، ولكن هذا مره تبقاو ديروه راه رائع وتينقي الجسم من السموم. والعسل الا تشرب كشراب كنستافدوا منه اكثر واكثر، وكيستافد منه الجسم ديالنا، العكس ديال الا كليناه هكا بالخبز يعني. اما الا كليناه ما كنستافدوش منه، يعني كيتعطل في المعده وباش خصو يتهضم يعني شحال، يعني ما كنستافدوش منه. ولكن بهذه الطريقه هذه كنستافدوا منه، كيستافد منه الجسم ديالنا كامل، البشره ديالنا، الصحه ديالنا، يعني كلشي حتى هو مفيد في الفترات يعني فاش كنكونوا كنعانيو من الربو او الحساسيه او السعال. شربوه دافي، غير ماشي دافي بزاف كيحرق، غير باش يذوب لكم فيه العسل. ممكن ديروا غير كاس كافي، وغادي يعطيكم فوائد عظيمه على الصحه ديالكم. هادو هما اللي كنت كنستعمل يعني في ديك المرحله. وضروري دائما تبقاو تشلوا فمكم بالماء دافي والملحه، يعني فعلا هاد الطرق هذه راها فعاله ولقيت عليها يعني واحد التحسن اللي هو كتير والحمد لله. دابا غندوزو باش تعرفوا معايا على اهم الفوائد العظيمه ديال هذا الكركم. وهو ما شاء الله عنده فوائد كثيره على الصحه ديالنا، انه كيسخن الجسم وجيد في في علاج نزلات البرد، يعني كيعالج السعال الحاد عن تجربه يعني شخصيه. وكذلك جيد حتى الناس اللي عندهم الاسهال، وجيد الناس اللي عندهم اصحاب الربو والحساسيه وضيق التنفس. يعني سبحان الله هذا الكركم راه عجيب. واللي عنده الام من المفاصل، واللي عنده كذلك حرقه ديال المعده، واللي عنده انتفاخ البطن والغازات في المصران، يعني حتى هو جيد. وكيقوي جهاز المناعه وكينشط الدوره الدمويه، كيهدأ الاعصاب وكيعالج الاكتئاب وبزاف، وتينقي الجسم من السموم وكذلك حتى الكبد. فعلا راه عجيب. دابا غادي ندوزو على شكون اللي ممنوع عليه انه ياخذ هاد الكركم هذا. ممنوع على المراه الحامل وكاع الناس اللي كياخذوا الادويه ديال الضغط، السكر، ديال القلب، اللي باغي يدير شي عمليه يعني حتى يستشر مع الطبيب ديالو. وبالنسبه انكم تستعملوه مع العصائر، مع الحليب، مع العسل، مع اي حساء، مع الياغورت وتستافدوا، ولكن دائما الاعشاب كما كنقول غير بكميه قليله ماشي كميه كثيره، وغير عند الحاجه. كذلك هنا كيكون الفيديو ديالنا سهله. كنتمنى هاد الحصه تكون خفيفه ظريفه على قلبكم، تكونوا استفدتوا ولو بالقليل، وكنتمنى الشفاء العاجل للجميع. وكنشكركم بزاف على المتابعه. ما تنسونيش بلايك، تبارطاجيو الفيديو مع الاهل والحباب ديالكم باش فائدتهم، كذلك تشجيع للقناه. وانتظروا الجديد ديالي، والى حصه قادمه ان شاء الله مع وصفه جديده او نصيحه جديده مع خديجه. وشكرا على المتابعه.